نحن الآن مع مجموعة من الشباب شاركوا في الحراك للجمعة الخامسة على التوالي. اليوم رانا شفنا عدة شعارات، من بينها غلب عليها طابع شعار أرحل. نعم. أرحل. في اعتقادك متى سيرحل هذا النظام؟ النظام في الوقت الحالي مازال ما رحلش، مادام راهو يدير في تلاعبات كيما هذو، ناس بدلوا الوجوه، ناس سما مازال يواكب في الحراك الشعبي. سما النظام بور لو مومون في الوقت الحالي واش يدير؟ يلعب معنا لعبه وسمها شطرنج، يلعب معنا هكذا. هو من جهه وحنا من جهه، والشعب الجزائري انا نعرفه بصفه عامه، يعني سبحان الله. نزل علينا ربي واحد السكينه هكذا في القلوب. الشعب اللي كانوا يقولوا عليه نظام بالذات باللي هذاك النظام هذا شعب ماشي غاشي، موج متربي وكذا منا، برهن للعالم باللي رانا بعاد عليكم، انتم ما تمثلوناش خلاص. والحمد لله. به يرحلوا شويه صعيبه، ما نكذبوش على بعضنا، بصح لي جالجيريان يقولوا كلمه ما يوليوش فيها، كلمه رصاصه قلناها باللي ترحلوا باذن الله، ترحلوا خلاص، رانا قاعدين لكم قعاد. اسمع لي صديقي، تفضل. احنا قلنا لهم باللي ارحلوا، الشعب كامل في الجمعات الأربعة قال ارحلوا، وهذه الجمعة الخامسة. لكن الأسبوع الماضي شاهدنا بوشارب، شاهدنا كذلك ويحيى شاهدنا كذلك عمار غول، جماعة عمار غول، عمار بن يونس. هؤلاء قالوا رانا مع الحراك. هل تعتقد انهم فعلا الحراك يقول لهم ارحلوا، هم يقولوا مع الحراك؟ وشني هذا؟ كيف تفسرها انت كشاب جزائري شارك في هذه كيف نفسرها؟ نعم. نوك شكرا. عدو الامس يولي صديق اليوم، مستحيل تصرى. دوك انت عندك شهرين اللور تقول لي باللي بوتفليقه سينو راح تدخل البلاد، بوتفليقه هو الخير هو، ومن بعد كي شفتها باللي جايه لراسك وليت واش تقول لي فوالا راني معاك. ما يسحقكش صاحبي. هذاك اللي كان يقول ابو شارب اللي راك تهضر عليه، ما عندهاش. كان جور كان يقول لك الناس اللي تحب تغيير تصبحوا على خير، راكم تحلموا. مالا صديقي انت ثاني راك تحلم، ماكش تابع الحراك الشعبي هذا مره ولا فلان. سقساه واحد السؤال، سقساه، شفت الفيديو، سقساه صحفي قال له اسكو، قال له الشعب يطالب بحل افلان، قال له واحد ما قالها اليوم وبرهن الشعب اليوم. عباره ديجاج افلان راي بقوه، ومش غير افلان، ارندي تاج كلش. احنا ماناش رايحين نتحاوروا معاكم باسكو لا، باختصار انتم اخطيونا خليونا نبنيو بلادنا. انت كشاب هل انت مع تأطير الحراك ام لا؟ مع تأطير الحراك او لا؟ في الوقت الحالي نظن انا مش وقته تاع تأطير الحراك، باسكو لا كي نوليو احنا نتعلموا من التاريخ تاعنا. في 5 اكتوبر اللي فات 2001 نورمالمون ناضوا ناس هكذا، ناضوا ناس واطروا الحراك. شت الوجوه اللي هزوهم دخلوا القصر الشعب، والله ما باليش انا قصر لهم، من ثم زادوش خرجوا هاك سوارد وسكتوا الحاله. احنا ما نسحقكمش، ما نشرع ليه وتكررت في قضيه العروش كذا. يعطيك لا نأطروها مادام انا مانيش مستعرب بك. كيف نأطرها؟ ندير لك نخبه باه تهضر معاك، ما نهضرش معاك، مانيش مستعرب بك. ارحل ذوك نجيب ناسي انا. الوطنيه وقتها عرفتها صح، عرفتها من 2017 ورواح. الشاب كي يخرج من الاطار الدراسي يلقى روحه في الشارع، تخلط له ما يلقاش طريق صواب. دي فوا كاين ناس تروح لواحد الطرق هكذا ما سي با لابان نهضر لك عليها، وانا واحد منهم ما نكذبش عليك. من 2017 ل 2019 عرفت واش معناتها الوطنيه، عرفت معناتها شاب كي يخرج من الطور الدراسي وما تكونش يد بار اكزومبل تمشيه في طريق راح يضيع. كيف جاتك الفكره تاع الشعار هذا؟ الفكره هذه تاع الشعار والله غير كنت نخدم منافري عندي هذه كيما راه يقول لك هذاك صاحبي من 3 مارس ما نحيتهاش. هو اعلن ترشح تاعو، انا ركبتها. هذه مش تاع مظاهرات برك، هذه نمشي بها نخدم بها، ما عنديش مشكل، باسكو هذه انا نعبر عن رايي، حريه تعبير. هذا هو شعاري، وعقدنا العزم ان تحيا الجزائر. فرحلوا. هذه موضوع الاستقواء بالخارج. العمامرة في حد نفسه ما يمثلش الشعب الجزائري، يمثل نفسه. باسكو لا كي تشوف مسيرات كيما ناكث يقول لك ارحل وانت تروح دير استقواء بالخارج، معناتها ماكش تمثل الشعب الجزائري، راك تمثل روحك، راك تحوس. هو لا راح للخارج وراح يدير الاستقواء، راح لروسيا فوالا احنا بالك لازم تعاونونا، كون نطيحوا احنا نوليو ما نشريوش السلاح من عندكم وكذا، والاخر قلب له
بوتين قلب له يا اخي، قال له هذه على هذه كما نقولوا احنا امر داخلي، امر داخلي، دبروا لسانكم في بعضكم. وعار عليهم، والله عار عليهم الاستقواء بالخارج، عار عليهم. صح كون جاو صح كما نقولوا احنا رجاله ويحبوا البلاد، كي تشوفوا الشعب هذا 20 مليون جزائري خرج يقول لك ديغاز. نعرف واحد عنده ذره وطنيه، ليش ذره برك، معليش سراق، معليش بوندي، معليش، بصح يكون عنده ذره وطنيه والله غير يطيش يقول لك سامحوني انا نروح، ولا خفتوا نحاسبوكم، اخطيونا برك يا سيدي ما نحاسبوكمش. بقى سؤال اخير، اذكر لي بعض الاسماء اللي راك تشوفها يعني تقدر تصلح لمرحله ما بعد الحراك. مرحله ما بعد الحراك بعد الاسماء، دوك احنا الشعب الجزائري رانا اكثر من 40 مليون، بصح كون تسقسي كل واحد تسقسيه تقول له اعطينا اسم اسم اسم، ممكن حصيله النهائيه كل تلقى نلقاو ارواحنا بالك رانا متوافقين على 40 ولا 50 شخص، ما نكذبوش على بعضنا. ونذكر لك بعض الاسماء انا بصح نقدر نكون انا صحيح ويشوفوا الناس غلطين. بوشاشي بار اكزومبل، كاين ناس تقول لك ديجا اصلا يدوروا اسماء في فيسبوك بزاف. السلطه واش تحوس دير؟ تحوس دير كما نقولوا احنا تشويه هذه الاسماء لاجهاض الحراك الشعبي. هذه واش تحوس دير؟ نذكر لك مش مشكل، نذكر لك بن بيتور، نذكر لك بوشاشي، نذكر لك كريم طابو، نذكر لك قدان واحد هذو اللي في الداخل واللي في الخارج. عندنا الله يبارك اطارات ما شاء الله اللي قراو في الخارج، اللي قراو في الخارج راهم يستناو في لوكازيون برك يروحوا يجيو هما. عندنا كفاءات. اذا المشكل ماهوش مشكل تمثيل، المشكل هو في الرحيل كي يرحلوا كاين. بارك الله فيك. هو دوك شني هما عاطينا عقليه زعما كون نرحلوا حنا ومرحله فراغ وما على باليش انا ليه ماشي غير مرحله فراغ، هذه مرحله ما كان والو. هذه الشيء اللي رانا نمشيو فيه دوك. كيف تقول لي تخوفني بمرحله فراغ انت ما عندك حتى ما كدير فيه والو. نشوفوا كاين يقول لك راح نبدلوا الحقيبه الوزاريه وكذا، الوزراء اللي دوكا واش يديروا يزعقوا مدراء عام ويجيبوا من ناسهم باه يقعدوا المصالح تاعهم الشخصيه قايمه. كاينه ولا ما كانش؟ سما ما نكذبوش على بعضنا، اخطيونا برك. انتوما سلموا لنا المشعل، قول تفضل السلام عليكم انتوما لجان او المشعل ليكم، وخليوا الجزائر بربي ان شاء الله تاع زينه البلدان باذن الله. لازمنا دوكا حنا دوكا نكون خرج واحد عبد فريد خرج تولي ولايه وهز البلاكه يهزوه يخبيوه، كي خرجنا في 2000 وما باليش قداه الله يبارك واحد ما هزوه، فهمتني؟ سما احنا ماشي دوك نسحقوا زعيم، زمن الزعامه مات في الستينات والسبعينات والثمانينات، صاي دوك زمن اليد في اليد ونطلعوا البلاد، زمن الزعامه مات. ما نذكروش اسم واحد، كاين اسماء الله يبارك ما شاء الله، فهمتني؟ اسم واحد ما يكفيش. اذا كما ترون هذه هي اراء بعض الشباب من شباب الحراك بولايه سطيف، شباب واعي مثقف يعي جيدا طبيعه هذه المرحله. وفي الحقيقه عندما تستمع لهؤلاء الشباب وكأنك تتكلم مع محللين مع سياسيين، رغم أنهم لو نسألهم هل أنت أنخرطت في أحزاب من قبل؟ أحزاب سياسية ما نعم جامي، بصح لكن ما شاء الله عندك وعي سياسي يعني. مش فير الوعي السياسي، كيف كسبت هذا الوعي السياسي يعني؟ من الواقع اللي رانا عايشينه. تشوف البلاد رايحه للهاويه، لازم تكتسب الوعي السياسي والثقافي. تشوف ناس راهي تموت في البحر، ناس يتهجر، ناس ما لقاوش مساكن واش ياكلوا، وحنا رانا بلد قاره او رانا قاره. عم بالك دوكا مانيش نشجع على الكسل، بصح قادرين نقعدوا ونعيشوا على بالفي، بصح احنا ماناش حابين نقعدوا، حابين نخدموا بلادنا نطلعوها في سما. هذه الوعي السياسي تكتسبوا في الوضع الحالي اللي تعيشوا البلاد. سي بيان سيور دوكا كاين 40 مليون محلل سياسي في الجزائر، هذه هي تكتسبها ماشي اللي راك عايشه. اعطيني كلمه اخيره للشباب اللي راهم في كلمه اخيره للشباب، متمني تبقى بالسلميه باذن الله. يعني هذه كنت متخوف منها في الجمعتين الاولتين والثانيه، الاولى والثانيه والثالثه. اما دوكا صاي والله مطمن، صح مطمن باللي السلميه ولات ادمان للشاب الجزائري، ادمان. راك تشوف الله يبارك ولاد صغار يمشي مع باباه وماماه عقليه فور. سما دوك حنا جايين مانيش نظاهروا باسمو، رانا نظاهروا بطريقه سلميه، خلاص اعطونا حقنا برك. والكلمه الاخيره سلميه هي اللي تجيب كلش، سلميه ونبقاو هكذا بربي ان شاء الله.
هما اللي يخافوا على ارواحهم، باسكو بعد 28 افريل 2019 باي حق تبقى حاكم في الرئاسه، باي قانون دستوري تبقى حاكم في الرئاسه، هو اللي الوقت عليه. انا ما عنديش مشكل ان دي بلادي 20 سنه ونزيد نعيش فيها، في عمري 22 سنه نزيد نعيش فيها نورمال. هو اللي الوقت كالسيف لم تقطعه قطعك، سما هو اللي مديرونجي بالوقت، انا ما عنديش الوقت. تتوقع يعني ماذا تتوقع الاجراءات او وش راح يتخذ النظام في هذه الايام يعني؟ الاجراءات كما رانا نشوفوا راهي تتسابق الاحداث، راهي تتسابق. جوست كاين صراعات بيناتهم، كاين انشقاقات كبار. في الوقت اللي كاين انشقاقات وصراعات الشعب يزيد يتلم مع بعضها اكثر واكثر بكل فئاته، القضاة، المحامين، الاطباء، الله يبارك ما شاء الله. ثم حنا قلنا كلمه سي بون، وهما زعزعوا صوت الشعب، زعزعهم صح، زعزعهم وهم ينشقوا على بعضهم. كيفاه انت البارح كنت تقول لي بوتفليقه واليوم تقول لي اني مع الشعب؟ قولي بكل صراحه، تراك تشوف القناه تاعنا والموقع تاعنا صوت ستيفن؟ انا مدير لك، قلت لك قبل ما نبدا قلت لك اني مدير لك جام في واش رايك في التغطيه تاع صوت ستيفن الحراك؟ يعني من اللي بدا الحراك من 22 الله يبارك، راكم من الاوائل قبل القنوات الفضائيه الكبار، قبل راكم من الاوائل سورتو هنا في سطيف. ثم بارك الله فيكم، نشكركم يعني، راكم انتوما هو بصح بنسقسيك معليش، ما جاتكمش مشاكل؟ لا ما عندنا حتى مشاكل، بكل صراحه ما كان حتى مشاكل. ما ديرونجيوكمش؟ لا ما كان لشعبيه القناه؟ لا ماشي لشعبيه القناه، لعده امور، من بينها ان الناس القائمين على هذه القناه وعلى هذا الموقع الالكتروني هما اشخاص معروف، لان احنا ما نقولوش باللي احنا رانا الشعب هو اللي يعطينا القوه هذه، والحراك هو اللي يعطينا القوه هذه. يعني يكون ما خرج الشعب، يعني يكون خرج مثلا كما قلت هي 5 و6 وذاك لا ما نقدروش، ممكن يضغطوا علينا، لكن هما على بالهم كي يضغطوا علينا احنا معناتها راهم ضغطوا على الشعب كامل، وبالتالي ما تاخذوش هذا القرار. يعني ما لا اتخذتوا قرار جريء وشجاع، وبارك الله فيكم. يعطيكم الصحه، بارك الله فيك، شكرا.